الأوكرانية وتتجه الأنظار لجوارها، خصوصا الدول الأعضاء في حلف الناتو الذي قال أمينه العام إنه سيتم تفعيل خطة الدفاع من أجل حماية حلفائنا وتسمح بنشر قوة الحلف عند الحاجة. بعد تطورات توحي باحتمال اتساع نطاق الصراع، فقد اتهمت وزارة الدفاع الأوكرانية بيلاروسيا بإطلاق 4 صواريخ باليستية منها في اتجاه مناطق في الجنوب الغربي. وتحدثت وسائل إعلام أوكرانية وغربية عن تقدم رتل آليات عسكرية نحو الحدود الأوكرانية، بينما نفت وزارة الدفاع البيلاروسية مشاركة قوات لها في العملية العسكرية في دونباس. وفي بولندا نقلت وول ستريت جورنال عن مسؤولين أمريكيين أن القوات الأمريكية المتمركزة هناك استعدت للتوجه قرب الحدود مع أوكرانيا لمساعدة الأمريكيين والآخرين الفارين من الغزو الروسي، بينما أظهرت بيانات ملاحية تحليق قاذفة الصواريخ الأمريكية الاستراتيجية ب52 فوق الأجواء البولندية. أما وزارة الدفاع الرومانية فأعلنت مرافقة مقاتلات F-16 لمقاتلة أوكرانية دخلت المجال الجوي الروماني، بينما سلم الطيار نفسه للسلطات الرومانية. وتم الحديث عن طلب أوكراني رسمي موجه لتركيا بإغلاق مضائق الدردنيل والبوسفور بموجب اتفاقية مونترو لمنع قوات روسية بحرية إضافية من دخول البحر الأسود. نذكر بأن للناتو 4 مجموعات قتالية متعددة الجنسيات بحجم كتائب في دول البلطيق الثلاث إستونيا ولاتفيا وليتوانيا بنحو 4000 جندي مرفقين بمنظومة صواريخ دفاعية أمريكية متطورة. ويتوزع نحو 4500 جندي أمريكي في بولندا ونحو 2500 جندي أمريكي في بلغاريا. الرئيس الأمريكي جو بايدن كان أعلن موافقته على نشر 3000 جندي أمريكي إضافي في بولندا وألمانيا ورومانيا، ووضع 8500 جندي آخر في حالة تأهب القصوى. كما تنتشر فرقة من البحرية الأمريكية قوامها 300 جندي في النرويج لمراقبة الدائرة القطبية الشمالية التي تتشارك فيها الحدود مع روسيا. لدينا حزمة من العقوبات ومستعدون إذا لزم الأمر، وأعتقد أنه سيلزم بأن نقوم بفرض مزيد من العقوبات. هناك المزيد أيضا يمكن أن نقوم به بشأن نظام سويفت ونعزز القيود المتعلقة بذلك سواء على البنوك أو تجميد الأصول الروسية. هناك المزيد من التدابير التي يمكن اتخاذها، وهذا سيؤثر بشكل كبير على روسيا. علينا أن نرسل رسالة موحدة بأن أو يجب على الرئيس بوتين أن يوقف هذا الهجوم، وكما تم إيضاح هذه الرسالة من قبل. وطبعا يجب سحب القوات الروسية من أوكرانيا. يجب أن ندين بأشد التعابير محاولات الروسية لقلب هذه الدولة المستقلة، وطبعا ندين الانتهاكات لحقوق الإنسان وانتهاكات القانون الدولي، ويجب أن نحاسب المعتدين. طبعا هذه نقطة أو مرحلة مهمة من أجل محاسبة هؤلاء، وأنا أشكر كل الدعم الذي يتم تقديمه. يجب أن نحدد واجبات روسيا حتى فيما يتعلق بالغزو من أجل احترام القانون الإنساني الدولي، بما في ذلك حقوق المدنيين في مناطق النزاع. المجلس وأعضائه يجب أن يتوقفوا عن استخدام اللغة التي تنوه بأنه هناك مسؤولية أحادية الجانب. هذا أمر خاطئ، وطبعا إن يجب أن نحاسب من يجب على الدول الغربية ألا تبني منشآت عسكرية في أراضي الاتحاد السوفيتي السابق والتي ليست جزءا من حلف الناتو، ويجب ألا تستخدم بنيتها التحتية في أي عمل عسكري. لا تزال أوكرانيا تمتلك تقنيات الأسلحة السوفيتية، ولذلك لا يسعنا إلا أن نستجيب لهذا الخطر الحقيقي الذي يهدد أمن روسيا. وبصفة روسيا عضوا مسؤولا في المجتمع الدولي،
فهي ملتزمة بعدم انتشار أسلحة الدمار الشامل، ولذلك سنقوم بجميع الإجراءات لمنع ظهور الأسلحة النووية والتكنولوجيا ذات الصلة في أوكرانيا. ستظل روسيا منفتحة على مبادرات المحادثات المتعددة الأطراف بشأن منع سباق التسلح وتعزيز الاستقرار الاستراتيجي، ونعتقد أنه يجب تنفيذ ذلك عبر توافق الآراء ومراعاة المصالح والاهتمامات المشروعة لجميع الأطراف. الآن وبعد اختيار مسار العقوبات غير القانونية من جانب واحد، يحاول الاتحاد الأوروبي تجنب الحوار الجاد وجها لوجه، كما يتجنب الاتصالات المباشرة التي تهدف إلى إيجاد حلول سياسية للقضايا الدولية الملحة. رسالتنا إلى الرئيس الروسي بوتين: أوقف الحرب، اسحب قواتك العسكرية من أوكرانيا، عليك أن تنخرط في مسار الحلول الدبلوماسية. العالم سيقف إلى جانب أوكرانيا من أجل تحقيق السلم. فيما يتعلق بمنطقة حظر الطيران، كان من الممكن أن تساعد كثيرا. لا يتعلق الأمر بجر دول الناتو إلى الحرب. الحقيقة هي أن الجميع قد انجروا إلى الحرب منذ فترة طويلة، وبالتأكيد ليس من قبل أوكرانيا ولكن من قبل روسيا. هناك حرب واسعة النطاق مستمرة.